السلام عليكم، الله يعاونكم الاحباب في خاطر خوتنا كاع اللي يبغونا. راه معانا اليوم زوج شخصيات كبار تاع بالعباس الرموز. راه معانا الشيخ عيسات عمي قدور، ancien كساسبي قصبه، دوك يحكي لنا على وراه معانا سي بالقاسم خوجة. خوجه، حبيب احمد زرقي، حبيب احمد زرقي دوك تاني يحكي لنا على، نحكوا شوية قصبه وشوية راه باش نعرفوا كيف هذا الراي خلق. عمي قدور، غادي يسقسيك غير حاجه. حنا نسمعوا باللي القصبة خرج منها الراي، وهنا في بالعباس نسمعوا des noms تاع شيخات تاع كذا. ماذا بيك تقولنا كيما حنا نقولوا les années اللي كنتوا تخدموا فيهم القصبه، كيفاه انت كيفاه قلعت القصبه، كيفاه جاتك الفكرة باش عشقت في هذيك القصبة وليت تلعبها وخدمت؟ احكي لنا هكا على الصغر، حنا يهمنا غير الصغر. دخلت في راسي وقعدت مع الشغل نخدم كبار وعلموني. مع من؟ شكون هما؟ ماذا بك يجبد لنا. حبيبه. شيخ حبيبه. حبيبه. حبيبه تاع طريق وهران. الله يرحمها. الله يرحمها ويوسع عليها وكاع. ويرحم الشيوخ قدم اللي ماتوا. واه. ومع ريميتي في فرنسا هاني. صحيت. Quelle année، les dates؟ راك حاسس شوية les dates. 82. 82، صحيت. الرميتي كانت تبغي بالعباس، هي بنت بالعباس على بالي. واهي. وراحت واحد الوقت، بصح دائما كانت تبغي بالعباس. علاه كانت تبغي بالعباس الرميتي؟ كانت انا هي. على بالي باللي بنت السالة، على بالي بنت السالة، بنت بالعباس. وباينه معروفه. ومعروفة bien sûr. ريميتي معروفه، راهم دي قصيدها بزاف ناس، كيما خالد الدا قصيدها، كيما بزاف ناس. وش تزيد تقولنا على القصبه؟ كيف هذا الراي يقولوا من القصبه؟ ما فهمتش انا. يقول لك الراي، هذا الراي كي خلق من القصبه. احنا كي دخلنا مع شيوخ كبار، بدنا نخدموا معاهم حتى العراس والوعادي. هاي اللي خاطر نخدم مع واحد هكا عاود نبدل مع الاخرى، ما نقولوش كاع بورديبو. راني فاهم. نبدلو حنا. شغل تخدموا كاع اللي مع les groupes. ايوا. واه. وشكون كساس بيا معروفين هنا في بالعباس قدم؟ ما نحكي لي على قدم. لا. انا يهمني التاريخ. كان محمد الهواري. محمد الهواري وين يسكن؟ وين ولد؟ يسكن في المعسكر. محمد الهواري يسكن في طريق معسكر. محمد. صح. كان واحد يسكن في سيدي ياسين، جيت الوالي تاع سيدي ياسين. سيدي ياسين. سيدي ياسين فوق في الحمار كاع عند الوالي، الله يعلم لا كان يخدم مع الشيخ زليفه ولا حاجة كيما هكا. النبي. ها؟ النبي. النبي. النبي الحوت. النبي. قدم هذا. صح. واللي كانوا يسكنوا في طريق معسكر كانوا عاد كي رحلوا في les années 80، 89، 90، سكنوا في طريق معسكر في حوش بيراوه. نيشان. ثاني واحد ثاني كساس بي كان تما كبير، شكون هو؟ النبي هذا. هذاك هو النبي. صح، الله يرحمه. كان النبي ميمون هو خوت للزوج. خليفة. خليفة مع حبيبه بكري. تعرف. الشيخة حبيبه التسجيلات تاعها ما كانش، ما سمعناهمش، وين راهم؟ باصة. واه. عندها. وين راهم؟ ما لا. لقيناهمش. العربي العربي والغابه والجبل. هاي زيد les titres، زيد. حبيبه وين تقلعت الموسيقى؟ الغناء. لا، وين تقلعت؟ قدام ستينات. هما كيما حنا نقولوا هما في وقت الاستعمار كانوا يغنوا على الجبل، على المجاهدين. على احنا قبل، احنا كنا على صغار ثم وين واه طيب. قبلنا. واه. يغنوا على المجاهدين ويغنوا على الغابة نوري، هذيك خرجتها. انت حبيبه هذيك الغابة نوري تاع المجاهدين وكاع. صحيت. صحيت. والقصبه كي تبان لك آلة القصبة؟ كي انت كون نقول لك القصبة بالنسبة لك شتا هي القصبة؟ آلة. عشقتها. وبصح كيفاه معشوقة. تشوفها؟ معشوقة، ها؟ عشقتها. واه. مازال الآن حاجة شوية. مازال. ياك. تما ان شاء الله نديرو حوايج قصبه كيما كيما هكا. نديرو. ان شاء الله ماذا بينا، وحنا بفضلكم، حنا تسمى حنا رانا في زمرة الفنانين، نحكوا كفنانين، حنا بفضلكم رانا اليوم كيما هكذا. حنا ماذا بينا نحكوا التاريخ تاع الجزائر وخاصة تاع بالعباس، parce que حنا رانا في ولاية بالعباس، حنا نحكوا على التاريخ تاع بالعباس، وماذا بينا كل مدينة تحكي على التاريخ تاعها، يجوا ناس يحكوا على التاريخ، يتفكروا les anciens، يتفكروا كسمو، parce que هاد الشبيبة قلبت هذا الراي وخلطته وراه دير فيه واحد الصوالح ماهوش لا من الملة تاعنا لا من العادة تاعنا. بكري الراي كان واحد يعبر على رايه، ها راي ها راي وها راي، يعبر على رايه، يقول له روح نعطيك الراي الزين. دير على الراي اللي بكيك. كيما هاك خلق هاد الغنى. ولا شا قال الشيخ؟ شا قال الشيخ في كلمة راي؟ ها راي كيف تفسرها لي؟ هذه مراسم خرجت، مراسم قالوها. كيما حنا نقولوا تحكي على الراي. ها الراي على الراي. وحبيبه شحال عندها من تسجيل؟ كان بكري 45 tours. شحال عندها؟ بزاف ولا غير شوية؟ لا شوية. الاخرى خير منها الرميتي. الرميتي واه. رميتي قوية عليها. جندي هاني تالي هذه. واه تاعنا تاع سعيدة، تاع بالعباس. هي زايدة في بالعباس في المرحوم وراحت لسعيده الله يرحمهم مساكين. هذه هي. خونا بالقاسم السلام عليكم. شرفتنا الشيخ. حنا دائما تشرفنا وين ما تجي على بالك عندنا واحد الفرحة spéciale كي نشوفوك. علاش كي نشوفوك؟ نتفكروا الفنانين تاعنا قدام، parce que الفنانين تاعنا قدام عطاونا درس في الموسيقى اللي هما جابونا هذه الموسيقى. على بالك وين ما نزيدو ندخلوا فيها نلقوها كيما البحر ولا اكثر، كيما المحيطات. راك فاهمني؟ بكري كنا حاسبين غير هاك اله منا، بصح كي دخلنا في هذه الموسيقى لقيناها بحوره. راك فاهمني الشيخ؟ ماذا بك حكي لي على التاريخ تاع بالعباس القديم. الشيخ حاج قدور حكى لي على القصبة. نعم. انت راسك لي هذا التاريخ من القصبة وين كمل هو وروح جاي. Bon بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نجيب لك انايا هذه la période والوقت تاع 67. 67 غادي نهضروا من قبل 67. صح. دخلت ال conservatoire l'année 64. شكون اللي كان في الكونسيرفاتوار لا تعقل؟ بقينا مدنا دينو. كان هذا السيد زرهوني كان مدير، ومن بعد الغولة في الجزائر روح les Beaux-Arts. صح. Les Beaux-Arts. وجا صايم الحاج الله يرحمه. صايم الحاج اللي بعد روح كما تاع وهران الاذاعة. بعد روح الاذاعة تاع وهران. دا عبد اللاوي الشيخ ودا. Bon conservatoire كنا مع تركماني، مسيو تركماني بالعباس. تركماني شكون هو تركماني؟ خوهم الكبير اللي كان لعب مع خالد، خوهم الكبير. كبير non كبير. شكون هو؟ عباس. عباس تركماني عباس. Bon تسمى هما عائلة فنية تركماني. هما كاع même famille، même اللي راه مع الشاب خالد راه مصور معايا كلشي. Bon كان معايا عبد الله الشيخ، كان باشي بوزيد. بوزيد تاعنا تاع طريق معسكر. تاع طريق معسكر. الله يبارك. كان عباس. ولا تحياتنا بوزيد خونا. بوزيد والله يشافيه. امين يا رب. الله يبارك. ودار معايا conservatoire. Bon وكان بالعودة من النقل الله يرحمه كان يدير la trompette. صح. Bon وكان اللي يديروا l'art dramatique، كان لاكار بالعباس، كان بزاف فايده. فوتنا bon moment. Bon هذه 64. من بعد كنت في l'hôtel Métropole. واه كنت gérant تماك. كنت patron. صح. كان تاع واحد الله يرحمه في المدينة تاعي وفيلاجي وكل شيء، كان عطاني plein pouvoir patron. صح. واحد النهار l'année 67 تيدخل عليا احمد زرقي، حمام احمد. حمام احمد الله يرحمه ويوسع عليه. السلام عليكم. سلام قاسم، ça va غاية لاباس الحمد لله. كنت تعرفه من قبل ولا اول مرة؟ صح. وانايا في نجلي. صادي غير واحد الزنقة تاع الزيتون هذيك اللي بيناتنا. تفضل رياح منا. قال لي قاسم c'est vrai راه عندك piano électrique. قلت له l'orgue. واه كان حتى واحد فافيزا لا non non l'orgue simple. صح. ما فيه لا boîte à rythmes لا والو تاع بكري. واه هو يلغاو له l'harmonium. صح. ولا guichon. هذا خير. بصح le son تاع l'orgue يتمشى بالسوفلي ماشي كيما تاع الهند هذوك. كي تاع الهند بصح بالضوء. واه بالضوء. شريت انايا لا واحد gendarme كان هنا coopérant شريت عليه. Un gendarme. تسمى كاين فنانين في الامن وكاين partout. والله العظيم كاين des c'est gendarme. واحد حبيبي دليل بالعباس الله يرحمه مسكين ندعي لها كيقول لها. قال لي قاسم واحد طلعنا la cité هنايا تاع ال gendarmerie. مذكره gendarmerie مذكره؟ Non c'est un européen. وكتب لي européen. حوس على la facture ما لقاهاش. قال لي ندير لك une attestation و légalisa لك في la mairie. صح. ندير la marque honneur وشحال باعه لي وكل شيء. Bon قال لي قاسم ما عنديش جيتاره باغي نلعب معاك. قلت له شا تلعب؟ قال لي جيتاره. بلا منا عليك سيدي ربي. الغدوه جبت لها جيتاره. شكون هو؟ خاطر كنا من gendarme عاود نقص لي حمام. Donc حمام ça veut dire كي جا عندك l'hôtel شا كان يحوس؟ كان يحوس باش يلعب معايا. كان واحد. الفرقة تاعك كان عندها اسم الفرقة تاعك؟ non non، نقول لك شكون اللي كانوا يلعبوا معايا. ما احنا ما درناش فرقه، حنايا ما كانش عندنا هاد les idées تاع كي يقول لك كنا نلعبوا les mariages، نلعبوا منا. كان واحد يقول له عباس boucher. كان في بريطانيا، كان قبل la boucherie. كان واحد يقول له حميد، كان واحد يقول له رزوق بالعباس، كان مدير تاع l'ONACO. راك تسمع رزوق، راك تسمع. إيه، رزوق. رزوق هذا في الاشياء هذا كبر معايا في الجريح، من بعد سكن في الاشياء، كان يجيب لنا الكلام وكان مدير تاع l'ONACO. صحيت. مدير، وكان يجي معنا العراس، يروح من يجيب الكلام ويجيبها لي. Bon، روحت عند واحد تلمساني، شريت الجيتاره 27000 جاب لي 35000. شكون هاد التلمساني؟ تلمساني من طوبة. هذا كان غادي يروح فرنسا. انا يا طلع لي خيط بلي عندها la marque Eko، la marque Eko، la meilleure marque تاع les guitares. روحت عندها 35000، طلع عندي 27000. قال لي قاسم، قال لي مين جيت والله ما رجع، قال لي غادي نروح هنايا l'Europe، من تما نروح l'Europe. قعدنا نلعبوا في هذا، لعبنا واحد les mariages شابين. مازال الذكريات ومازال تلقاوني شحال من واحد يقول لي تعقل في الاشياء في السبعينات تعقل. وش هو ال style اللي كنتوا تلعبوا هذاك الوقت؟ يا خويا كنا نلعبوا، حنا كنا نتبعوا تاع الوهارنا، تاع بلاوي وتاع كيما الايار هذيك. هذيك كانت très demandée. كي يقول هذا ال style تاع وهران يقولها كلاسيكي. Non. كي يقولها انا يحوس اسمها انا اللي قبل الراي، style تاع وهران اللي قبل الراي كي كانوا يقولها. الراي c'est-à-dire راي moderne. شوف. لا، الراي كان بن زرقاء، محمد بن زرقاء، كنا par exemple نغنوا غناه خاطش كان فيه كلام معبر. الشعر كيما حنا قافية و علاش بك يا نكاره في هذا الوقت الغالي وكذا، كلام موزون. وكانت موسيقى l'accordéon تاع كي تسمعها تروح معاها، كيما بلاوي تاع راني محير، هذه غنى بلاوي. واه واه. Bon، كي تسمعها مازال الان très demandée. Bon، ما ماتتش. تحمد وهبي، لا ما ماتتش. كنا نغنوا تاع ريشار، يطلب لنا واحد وادايسي، لا تعقل عليها ولا ما تعقل عليها، فيها الرقيص وفيها c'est rythme blues يقول لك. Bon، قال غنينا واحد تاع kabyle، نغنوا تاع kabyle تاع والله زويت رويت انا شحال غنينا، لعبت عند les Kabyles، يقول لي تجيب لي، نقول له oui نلعبوا تاع يدير. هذيك les premières chansons اللي شعبيهم يدير راه بداو في فرنسا. Bon، قال تاع احمد وهبي، نغنوا تاع احمد وهبي. قال جيب لنا تاع ماري جولي، نغنوا تاع ماري جولي. C'est-à-dire كاع le genre de chansons حساب طلب تاع ال public، خاطر ال public راك تغني قال ايا منا يغني كل شيء ايا. Bon، par la même occasion جيلالي عمرنا كان باس صغير في هذه la rue موغادور قبل هذاك السدي، واحد ال portail مازال لك فوتين تفكر. Toujours انا مجيت الستينات هنا، مازال دخلنا السبعينات. لا، هذه في السبعينات، هذه في السبعينات في فوتنا درنا mariage. جيلالي مسكين مالك بس صغير، قال لي تعطيني غنية، قلت له oui، غنى. كان عندها même pas 12 ولا كاين هذاك اللي راه كان pompier، كان je crois commandant ولا راه يسكن في la rue موغادور، نقول لك يقول له شي مخفي. ماهوش. ماهوش سمع ب le nom famille بس ما نعرف. تانيك. ماكش على المخفي ولا؟ مخفي. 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 المخفي تسمى. مخفي ولا انا قاسم نقول له.